قد انت ما بتزعل على حالك، انا بزعل اكثر. الواحد ما بيحسن يزعل على اهله، والله ما بيحسن يخبي الدمعة بعيونه، انحرق قلبه من جوا. يا الله شو بدي اعمل؟ لا اعمل والله العظيم ما عم بحسن نام. اتمنى نروح من هالحياة كلياتها، الموت احسن من كل هالعيشة والله احسن. طلع والله اغراض ابويا، اللباس، راح كل شيء، ما تم عنا شيء. كان في 300 دولار بجيب ابويا، بدي اروح يجيب عرباية فول مشان نشتغل. والله ليرة ما في هلق بالبيت لنجيب مصروف على البيت. شوفت عينك هلق امي بدها تروح على الدكتور، ما معها صارت تروح تشفي حالها. شو بدي اعمل؟ انا ما لي غير ابوي وامي واخواتي بهالدنيا بس. صحيح ما النا غير الابهات والامهات بهالدنيا، والله ما النا غيرهم يا عمو. صحيح كل شي راح وكل شي شي، بس قدرة رب العالمين شي مكتوب وصاير بدي يصير. وبنتمنى انه يصير عنا سقف احسن من كل هالجوادر، لانه خواتي كل الليل مو عم ننام، لانه بيشوفوا هالجوادر وما بيستجروا يناموا كل الليل، ونحن سهرانين وندعي وبنصلي. والله يا عمو ما يتم عنا شي، هاي امنيتي اكتر شي والله.